ازيكم يا شباب؟ النهارده ان شاء الله هنشرح لكم طريقه لحام الليد بروفايل. طبعا الليد بروفايل زي ما انتم شايفين كده، دي ماركه من الماركات اللي بتتباع اهي. ده هنا عندنا على الغلاف هنا مكتوب ايه؟ مكتوب 12 فولت. الليد بروفايل بيشتغل 12 فولت 240 لمبه ليد. ده اللي هو فيه 240 لمبة. في نوع تاني بيبقى فيه 120 لمبة. طبعا هو بيقول لك اللي هو اللمبات من 2 ل 24 لمبة لكل متر. تمام كده. المتر هنا بيعمل 25 واط، 25 واط لكل متر، والمتر فيه 220 لمبة لكل ليد لكل متر اهي مكتوب. هو الغلاف ده بيبقى فيه 5 متر. تمام كده. تمام. دلوقتي احنا طبعا عارفين هو بيشتغل على 12 فولت، يعني موجب وسالب. فلما نيجي نلحم هنوريكم اللحام. طبعا احنا عندنا المكوة اللحام اهي والقصدير، ولازم لما تيجي تلحم تاخد بالك ان في موجب وسالب. لو انت عندك مسافة قطعت او هتقطع وتيجي تلعب وتكمل، او مسافة كبيرة مثلا اكتر من 5 متر مربع، مثلا في 10 متر او 15 متر، وانت هتحب تلحم مرتين، فلازم تتأكد من الطرفين موجب وسالب. هنا زي ما انت شايف كده ده موجب وده سالب، لازم يبقى الطرف اللي هيتلحم فيه موجب وسالب. تمام اهو. تمام كده اهو. لازم ايه نظبط الموجب مع الموجب والسالب مع الموجب، والا الليد مش هيشتغل معاك. تمام كده. نجرب بقى ونشوف هنلحم ازاي. طبعا عندنا المكوة بننضف السن بتاعها اهي. المكوة بتاعتك لازم تكون مش 40 واط، خليها ممكن تبقى 60 واط أفضل، فدي بتبقى تساعدك في اللحام على طول. اللحام بس هنا لو واحد ما لحمش قبل كده هي ممكن يتعب شوية في اللحام، بس بعد كده هيلحم. الموضوع سهل أوي يعني. ممكن طبعا اللحام لو ما لحمتش قبل كده قصدير هيبقى الموضوع متعب شوية، لكن هو بعد كده لما ايدك تاخد على اللحام هيبقى الموضوع سهل بالنسبة لك خالص. بس أهم حاجة يكون القصدير اللي انت بتجيبه كويس، لأن في نوع قصدير وحش في السوق ما يظبطش معاك الكلام، لكن لو جبت قصدير نوع كويس هيبقى تمام معاك. اهو كده خلاص اللحام اللحام خلص اهو. تمام. وطبعا هنجربه بالترانس، هيشتغل معانا ان شاء الله. في لحام تاني اهو هنلحم برضو اهو. نراعي برضو الموجب مع الموجب والسالب مع السالب، ضروري ومهم جدا انك تراعي الموضوع ده علشان الليد يشتغل معاك. زي ما انت شايف كده المكوة هتبقى سخنة جدا، تخلي بالك. وزي ما قلنا كده ايه، القصدير اهم حاجة، القصدير يبقى نوع نضيف.
هو متعب طبعا شوية، لكن اهو بنحاول نظبط القصدير، لأن القصدير طبعا هي مقرفة طبعا شوية، لكن مع التدريب والوقت تتدرب عليه مرة واتنين هتلاقي نفسك بتلحمه سهل. اهو تمام. دي كمان نديها نزودها شوية اهي. خلاص كده تمام. كده احنا خلصنا اللحام يا شباب. تمام كده. هنجيب طبعا نجرب اللحام. احنا طبعا لحمنا ده طبعا زي ما انتوا شايفين كده، ده اللحام صغير وده اللحام بتاع متر وشوية. فانا طبعا ما عنديش الترانس الكبير اللي هو الباور سبلاي، لان المتر طبعا مش هينفع يشتغل الا على ترانس كبير. بس احنا هنجرب كده. انا معايا ترانس 2 امبير، فبس هو مش هينفع يشتغل عليه اهو، ما بيشتغلش. تمام كده. فخلينا نجرب الايه، الجزء الصغير ده اللي هو اتلحم، لانه ده لمبته صغيرة وده هينفع يشتغل على الترانس 2 امبير اللي معايا ده. زي ما انتوا شايفين كده 2 امبير. اللحام كله تمام واشتغل كله، الجزء كله اشتغل اهو. تمام، مفيش اي مشكلة. بس هو طبعا عشان الترانس ده 2 امبير اللي معايا اللي انا بجرب بيه اهو 2 امبير. طبعا الليد بروفايل لازم كل متر، لان هو المتر هنا مكتوب عليه 25 واط. فال25 واط لما تحسبها تشتغل على الباور سبلاي، ما تشتغلش على ال2 امبير، لان ال2 امبير هيبقى ضعيف جدا عليه. تمام كده. ارجو ان انا اكون وصلت الفكرة، ويا رب تستفيدوا من الفيديو. ولو عجبكم الفيديو وانتوا على اليوتيوب اعملوا اشتراك في القناة وشيروا عشان الكل يستفيد، ولو على الفيسبوك اعملوا شير ولايك. شكرا.